السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب جروب أم حمزة للتسويق، أهلا ومرحبا بكم في جروبنا أم حمزة للتسويق. متنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب لقناتنا على اليوتيوب أم حمزة للتسويق، كذلك جروبنا على الفيسبوك أم حمزة للتسويق. اللي حابب يطلب يتواصل معنا من خلال رقمنا على الواتساب 010 13 83 0875. نقول الرقم تاني 010 13 83 0875. سامحونا تأخرنا عليكم شوية في الفيديوهات، أن الفترة اللي فاتت دي الدنيا ما كانتش واضحة، الدولار عالي، مش عارفين نشتري، هينزل هيقل، فكانت العملية مش مظبوطة شوية لحد ما الدنيا هديت شوية وبدأ ينزل اهو بالتدريج. طبعا انتوا عارفين المشاكل والحرب وإيران ما إيرانش، فكل ده طبعا كان عامل معانا مشاكل في التسعير، ان نصحى من النوم نلاقي الدولار زاد ب5 جنيه ونزل تاني وبعدين زاد. فالعملية كانت صعبة، ان انا ممكن ادي سعر للزبون النهاردة تاني يوم الاقي الدولار زاد 15 جنيه مثلا. فالحمد لله الدنيا شبه استقرت، فاحنا دلوقتي جايبين لكم الشحنات الجديدة. خلينا كده نتكلم على شحنتنا اللي ان شاء الله اللي هنشحنها لمصر. طبعا دي احنا في السعودية دلوقتي، دول طالعين من المخزن بتاعنا في السعودية. حلل ضغط السيف جبنا لكم كل الاحجام، دي طلب خاص من زبون 3 لتر اهي. دي صغيرة بس دي بتيجي ألمونيوم، مفيش منها ستانلس. الستانلس بيبدأ تقريبا من 5، فدي 3 لتر. السيف طبعا شركة السيف الأصلية، طبعا شهادات الجودة والأمان من شركة السيف. جبنا لكم بقى من حلل الضغط دي 3 لتر، وموجود 9 لتر، حلل 9 لتر وال11 لتر. كمان جبنا لكم بقى كبات السيف الأكثر طلبا، جبنا لكم كمية حلوة اهي، كراتين كبيرة ما شاء الله. الكرتونة جواها 10 كبات، 5 كبات. كبة السيف 10 لتر 1800 واط، طبعا لها ريفيوهات تفصيلية كتير. طيب كمان الممسحة البخارية المشهورة بلاك اند ديكر، انتوا عارفين هي بينزل منها 15 في واحد، لكن معانا كمان اللي في الفيديو دي 10 في واحد. برضو جبنا لكم الممسحة البخارية البلاك اند ديكر. الوحش ده برضو بطلب من زبونة، اعلى حاجة درجة الفي اي بي زي ما بيقولوا ليفل الوحش في العجانات. دي عجانة كينوود الأصلية طبعا زي ما انتم شايفين. طبعا كل كينوود يا جماعة هي شركة بريطانية، أو بيكتب جريت بريطن، بريطانيا العظمى. طبعا التصميم كل كينوود كده، التصميم والمواصفات والتكنولوجي إنجليزي، لكن التصنيع زي كل الشركات بتصنع في الصين. زي الكينوود زي البسيل برضو نفس الكلام، شركة أمريكا بتصنع في الصين. طبعا العجانة الكينوود دي الأقوى عجانة موجودة. الموتور بتاعها بيجي بقوة قد إيه؟ 1800 واط. كمان المميز في العجانة دي إنها بيجي معاها بيلت إن ميزان. يعني بصوا هنا شايفين ده الشاشة ده الميزان أهو باين هنا في الصورة. وطبعا بيجي معاها حلتين، بصوا بيجي حلتين، حلة جوه حلة. يعني أنت تقدر تستخدم مثلا بتضرب البيض والكريمة مثلا في حلة، والحلة التانية تستخدم فيها العجين. دي حلة 5 لتر ودي حلة 7 لتر. بيجي معاها حلتين، طبعا غطا مانع للطرطشة، وطبعا الأجزاء أو الأسلحة بتاعتها المعتادة اللي هو سلاح العجن ستانلس ستيل طبعا، وده الويسك بتاع ضرب البيض والكريمة ستانلس ستيل، وده الكي الحرف الكي. في طبعا القطعة الكاوتش دي اللي هي بتاعة الكريمة، دي مخصوص للكريمة. مواصفات عالية زي ما انتم شايفين، 1800 واط الحلة، 7 لتر. كمان بيجي معاها ميزان، يعني انت تحط المقادير وهي تقول لك الوزن. حطيت مثلا نص كيلو دي، وطبعا دي حاجة تفرق معاك في العجين بقى، الناس المحترفة اللي بتشتغل بالجرامات يفرق معاها كتير. رجعنا كمان جبنا لكم الكبة الجانو 1500 واط 6 لتر. دي المكانس دي يا جماعه نازل عليها عرض الكروس ويف الهيدرو ستيم، سواء الكروس ويف او غسيل السجاد. دي طبعا بتاعه الارضيات اللي بتعقم وتنظف وتغسل الارضيات بطريقتين، بالميه والمسحوق وبالبخار. دي الكروس ويف الهيدرو ستيم عليها عرض، هي ومكنسه غسيل السجاد. برضو دي طلب عميله. دي مكنسه معروفه هنا يا جماعه اسمها سيلفر ستار. المكنسه دي بتيجي بموتور قوي وحجم كبير، الموتور بتاعها قوي بقوة 2000 واط. دي مميزاتها انها بتشفط مية وتراب،
فانت تقدري تستخدميها ان انت تكنسي الارضيه وتشفطي الاتربه، وفي نفس الوقت تستخدميها كمساحه لو حابه تغسلي تحط له ميه على الارضيه والمكنسه تمسحها. طبعا بيجي معاها اكسسوارات كتيره، ودي الميزه اللي فيها عن اي مكنسه تانية بتشفط رطب. دي القطعه اللي بتيجي معاها، دي قطعه الارضيات، دي قطعه مسح الارضيات، دي شفط الاتربه، دي قطعه الاماكن الضيقه وهي القطعه دي، ودي قطعه الكنبه والمفروشات. التانك بتاعها بيجي كبير بسعه 30 لتر، والموتور بتاعها ما شاء الله قوي. ويمكن دي المكنسه الرطب اللي بتشفط ميه الوحيده اللي في السوق ان التانك بتاعها 30 لتر. معظم المكانس بتيجي انا اسف 2000 واط، معظم المكانس ما بين 1000 واط زي الكارشر، او بالكتير قوي 1400 واط زي البلاك اند ديكر. برضو في هنا حلة الضغط الكهربائية من اديسون، دي برضو طلب عميلة، دي هنشحنها للعملاء. برضو في عميلة كانت طلبت مننا بطارية دايسون، مكنسة دايسون، برضو جبناها لها. دي كده كانت شحناتنا سريعا، وتابعونا وان شاء الله الاسعار تستقر وننزل لكم احلى عروض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.